السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم؟ إن شاء الله طيبين. آسفين على القطع، آسف. تعرفون ليش قطعت؟ عشان دراسة وكذا. اليوم عندنا مهارة جديدة اللي هي مهارة أزيز. يكون إذا الكورة على يمينك أنت تكون على يسار الكورة وتحط السهم اليمين، أو مو لازم تكون كذا قدام، ولكن إذا لو وقفت قدام يمكن ما تضبط معك أحيانا. وإيش تسوي؟ عادي تكون على الكورة كذا ممكن، أو تكون في نص الكورة. إذا واقف على يمين الكورة أو يسار كذا، أنت أفضل اليمين. وبس أدري إن الفيديو قصير كذا. عندنا مهارة ثانية راح نتعلمها بإذن الله، أنا بحاول أتعلمها وأضبطها زين وأنتظر الفيديو الجاي، ومع السلامة.